يستحيل، لا يمكن خالص بانه انا افوت الفرصه. فما حتاخر عليكم لانه الديتيلز بتاعت المشتريات كتير. اهلا يا احلى بنات الكون، ازيكم؟ اتمنى تكونوا بخير وصحه وبعافيه. كالعاده مشتريات، لكن انا ما زولة انتهازيه، انا زولة انتهازيه. الحصل انه في 4 اوف جولاي هنا بيكون سيل خرافي حلو شديد شديد شديد. يعني اول حاجه شركه مورفي هي دايما بتعمل سيلز، لكن دايما بتدخل الباليتس القديمه. يعني في فيديوهات مشتريات تانية خلي لكم لينكاتها هنا. كان اشتريت جيفري ستار اللونه بينك، اشتريت 24A. الحاجة الغريبة المرة دي بانه نزلوا باليت انا صراحة ما توقعت نهائي بانها تنزل في السيل، اللي هي جاكلين هيل فوليوم 2. دي جاكلين هيل. الباليت الاولى طبعا كانت باليت اساسية كده، كلها الوان اساسية. المرة دي نزلت باليت خرافي. انا ما داير اتكلم هسه عن الباليت لانه حنستخدمها ان شاء الله مرة تانية في فيديو مفصل كده، ونعمل بيها 1590 لوك. الباليت دي عينوا ليها الوانها كيف كلرفول كلرفول كلرفول، ملونة، يعني ملونة خالص خالص خالص. الباليت اساسا سعرها $39 تقريبا، نزلت في السيل ب $20، نص السعر تماما. جيت بعد كده مشيت على السادة قلت جيتي برضو كانوا عاملين سيل لذيذ. فدي الكرتونة اللي اخدتها من ألتا. اخدت الميسلر ووتر بتاع جارنيه اللي هو منظف للبشرة، بينظف الميك اب وبيعمل سموثينينج كده. الفترة اللي فاتت كلها كنت بستخدم لوريال، فيا دوب انتهى وجبت ده. الحاجة التانية اللي حبيت انه اجربها هي مات فاونديشن من جوفيس بليس. الدرجة دي طبعا برضو اونلاين، وحاولت انه اعرف الدرجة بتاعتي من الويب سايت اللي اسمه فاونديشن. فجبت الدرجة اسمها هافانا 420، واوريدي جربته استعملته في اللوك دي. تقريبا هينزل لكم الفيديو اللي بعد ده او اللي بعده، فترقبوه ان شاء الله عشان تشوفوه حلو كيف. حابة انه الفترة الجاية اعمل لكم لوك كامل بمنتجات كلها من ماركة واحدة مثلا. فاول ماركة فكرت فيها صراحة هي ميبلين، فجبت الفاونديشن ده. شايفين لافين كيف؟ الفاونديشن ده اللي هو اسمه من فيتمي، اللي اسمه مات بلس بورلس. الدرجة جبتها هي 330، اسمها توفي كراميل. هو تقريبا ده الفاونديشن المناسب للبشرة الدهنية. أنا عندي واحد تاني استعملته قصدي قبل كده، لكن ده كان شكله بتاع بشرة جافة، فما داك ما حبيته شديد. فإن شاء الله إن شاء الله ده يكون ظريف. تاني الكونسيلر ده بتاع فيتمي، شايفة عليه ريفيوز عالية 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 شديد. اخدت الدرجة رقم 30 هاني. طيب اخدت اللوز باودر دي من فيتمي، هي درجتها ميديوم ديب او ديب ميديوم رقم 30. اخدت البرايمر بتاع بيبي سكين، هو انستنت بور اريزر. تمام. انا بالنسبه لي هو مشهور خالص، مشهور كده يعني. انا حكون اول مره اجربه. طلبت تاني قلمين، وما عارفه ليه طلبت قلمين حقيقه. القلم الاول هو لاستنج دراما، ده لاستنج دراما ولونه اسود. سليك اونكس ووتر بروف جيل بنسل. الثاني درجته 900، وهو تاتو ستوديو. بجد جبتهم اثنين ليه انا ما عارفه. تقريبا مفتكره روحي ما ضفت. انا بيحصل لي حاله بتاعت غباء كده، تخلف، وانا بكون بعمل في اوردر. يعني دايما بكون ضفت حاجه، بكون بعد ده غيرت رايي منها، وبقوم ما بشيل ديكه وبحط التاني. ما عارفه بيحصل لي كده ليه يعني. براي انا ولا انتوا كده زيي ولا ايه؟ طلبت تاني من اوردينري السوليوشن اللي هو جلايكوليك اسيد سوليوشن 7%. ناوية ادخله في الروتين بتاعي واشوف النتيجة بتاعته شنو. هو بالمناسبة دايما قاعد يكون اوت اوف ستوك، فانا كنت محظوظ شديد بانه هي في سيل وقمت لقيته. ان شاء الله يكون روعة.
اتمنى يعني. في ماركه بقى دي بجد حبيبتي بحبها خالص، بحب الاي شادو باليتس اللي بيعملوها. الماركه دي اللي هي جوفيا سبيس، هي طبعا متوفر في التا، لكن في موقعها برضو بتعمل سيلز خرافيه. فعملوا سيلز، هم بيعملوا سيلز كبندلز، يعني بيلموا اي شادو باليتس مثلا 2 3 وبيحطوا لها سعر كده فظيع. ففي باليتين هم اصلا عاجبني، كل واحده بلقاها في بندل مختلفه، وبكون مثلا ما دايره الحاجات التانية الاي شادو باليتس التانية. فعشان تعرفوا ان انا طيبه، عشان تعرفوا ان انا قلبي ابيض، يعني انا زول طيبه شديد خرافيه. انا زوله رهيبه حكمة ربنا، عشاني انا خدت الباليتين العاجبني في بندل. يعني شنو بندل؟ يعني هم الاثنين عليهم اوفر مع بعض، تشتريهم الاثنين مع بعض فعليهم اوفر. عشان تعرف ملاكنا يا جماعه، ملاك قلب ابيض مبارك خرافيه. الاثنين المخطوطين مع بعض في بندل وعليهم سعر خاص. تترى اول واحده دي اللي هي الكورال، كورال 3 او نوبيان 3 كورال. خرافه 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 خرافه. شوفوا جماله، يا لهوي يا لهوي، شايفين جماله؟ فظيع البرد، فظيع البرد، فظيع. والعدبة نفرتيتي البرة دي روعة. الباليت الثانية اللي كانت نازلة في البندل معاها هي مين؟ اللي هي ذا بيريز باليت باي جوفيس. طبعا هي الباليت دي البندل بتاعتها تاني معاها 3 كده، شوكليت ونود ومش عارف ايه، واحدة بنفسجية كده. انا دي اكتر واحدة كانت عاملة لي كده يعني، عجباني شديد. باي ذا واي اللوك اللي انا عاملاه الليله بيها، الفيديو ان شاء الله حينزل لكم الفيديو جاي او اللي بعده، ما هفتح ما هوري عليكم عشان الفيديو ينزل وتشوفوه. وانتوا لو ما مشتركين معي في القناه فما حتشوفوا النوتيفيكيشن بتاع الفيديو الجاي، وما حتشوفوا البريد دي من جوا حلوه كيف، وما حتشوفوا انا عملت اللوك ده كيف. كلمتكم وريتكم عشان تشتركوا في القناه. اخر حته لذيذه اللي هي سيفورا. المره دي برضو في فورس اوف جولاي عملوا سيل، فدي الباكج اللي وصلت منهم. اوريكم بقى. انا طلبت سيفورا برو بتاع الفيس باليت فيزاج برو، طلبت الدرجه الميديوم وطلبت الدرجه الدارك. فحوريكم الاثنين من جوا. المفروض تاني ما اشتري هايلايترز نهائي، نيفر فترة كده من حياتي، وما اشتري بلاشرز. لكن ما وعد، انا ما بوعدكم، بقول لكم المفروض. اوكي شوفوا دي الدارك، شوفوا الحلاوة. انا متأكدة انه هي ما ظاهرة بشكلها الحقيقي، وفور شور ديل ما استخدمهم بس از فيس، يعني ديل بالراحه ادخلهم في لوك بتاع عيون. فمثلا في سفر عادي ممكن اشيل دي براها، ما اشيل اي شادو باليتس وكده، اشيلها هي واعمل بيها الفيس واعمل بيها عيوني واعمل بيها كل الحاجات مع بعضيها. الدرجه الميديوم اوريها لكم، دي الدرجه الميديوم اوريدي استخدمتها شويه، فحلوين يعني بجد، ما في واحد بيمنع التاني يعني. يعني كويس ام هابي انه اشتريتهم الاثنين، لانه كل واحد براو، كل واحد ماشي في لاين براو. الباليت دي كانت سعرها جميل. الباليت الواحدة كان سعرها اصلا $58، فانا لقيتها ب29، دي نص السعر يعني. فاشتريت الاثنين بسعر واحدة. طلبت تاني من سيفورا 3 أرواج من فenty بيوتي. طيب الأرواج أصلا سعرها ب18، الواحد ب18، كان مخفض ل12 ونص. أوريكم الدرجات اللي أخدتها، صراحة أخدت درجات على مزاجي يعني. في تاني اللي هي اللي بيكون في بوتل بتاعت قزاز كده، ده برضو نفسي اشتريه لكن ما كان نازل في تخفيض. مرة تانية برواقة كده ان شاء الله مش اشتريه. طيب ده اول واحد
شوفوا حلو كيف، شوفوا جميل كيف، الباكج خرافي. ده اول واحد، ده اسمه شاوتي، اسمه شاوتي. انتي بيوتي، ده اسمه شاوتي. اوريه لكم. درجة بني كده على نود، لكن كوفي، لون غريب، لون حلو، حلو شديد. حجننكم بيه الفترة الجاية، هستخدمهم كتير كتير كتير. شوفوا كده فينتي بيوتي دي معمولة كده. تاني درجة بقى اخدتها، دي اسمها فلامينجو اسيد. دي درجة بتاعت من درجات الوردي كده، رهيب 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 رهيب. بيريز يعني، ده كان المفروض اعمله مع اللوك ده. جميل البيريز ده، حلو حلو حلو، بس صغار يا اخ، صغار. بس عليك، بس عليك، ده انت بنتنا، ده انت بنتنا علينا والله. ثالث درجة اخدتها اسمها جريزيلدا. شوف، دارك براون، مش كده ولا دارك كبدي، مش عارفة. المهم انا هسي خالص ما هستخدمهم ولا هعمل لهم سواتش، هتشوفوهم ان شاء الله علي في لوكات. انا ليه مش امه. وبس، هي دي مشترياتي من السيل بتاع 4th of July. جميلة خالص، وكنت فيري لاكي والحمد لله انه اخدت الحياة اللذيذة دي. اذا جربتوا اي حاجة من المنتجات دي او في درجات بتفتكروا بانها حلوة وكده، اكتبوا لي تحت في صندوق التعليقات. وعشان تشوفوا استعمالي لكل المنتجات الجديدة دي، معناها انه لازم تتابعوا القناة. وعشان تتابعوا القناة لازم تعملوا اشتراك تحت في الصندوق الاحمر دي مكتوبة سبسكرايب، جنبها في علامة بتاع الجرس بتضغطوها على اساس انه يجيكم نوتيفيكيشن كل ما ينزل لي فيديو جديد. وما تنسوا لو بتحبوا فيديوهات المشتريات، حتلقوا في بلاي ليست نازلة فيها كمية بتاعت فيديوهات مشتريات. وبعد كده اقابلكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. باي.